اللي وقفوا حد المحتاج، حد الفقير، المريض والمشرد، وكانوا السند رغم كل التحديات. من الخميرة الطيبة رح يستمروا. تعرضوا لظلم كثير كبير، نحن كنا حدهم، واكثر شيء بكرهه بهالبلد الفساد. رسالة حياة قامت، حقا قامت. شكرا على امانتك والى المزيد. مكملين لانه قضيتنا قضية حق، لانه المخلصين والاصدقاء والاوفياء اختاروا معهم بنكمل المشوار، لانه متمسكين باللي قاله مار بولس: انا قوي في الذي يقويني. كاملين كل شيء في صرخة موجوع ودمعة أم وكرامة إنسان مجروحة، رح نضلنا مكملينه لآخر نفس، لأنه بعد ما صلبوا المسيح وتأكدوا أنه الأمر انتهى بطعنة الحربة، فجأة صار القبر الفارغ علامة القيامة وعلامة رسالة الحياة الجديدة والعالمية.